وين بيها هكذا؟ Au moins السلام عليكم شيخ، ماكش تشوف فينا؟ ماناش نبانو. ماشي ما راكمش تبانو، اني خايف عليكم. ما عندك ما تخاف علينا، رجالة وقادرين نروحو. يا اخي تروحوا. انا حابين نروحوا بصح فينا طريق يا ددا. روحوا عندنا صاحبي زياني. يا ستو اسمعوا ليا، 24 سنة ما رحناش. صح عمو، هاد العبد كاريفيا صغير ويحب البلاد، في عمره 20 سنة. هاد العام تفرح، قرونا في 89 2001. معليش رانا جايين يا ليلى علوي، حنا هما ولاد الخضرة، نروحوا بر بحر جو حجر شجر، خايفين ولا عيانين؟ على بالي ماشي سهلة يا جماعة، بصح نربحوا ان شاء الله. اتكلوا على ربي ولا مازال؟ انا نقلع. نسمع او وين؟ المصر. اما لا وين حبيت، bien sûr مصر. نروحوا ونربحوا، قولوا ان شاء الله. سقسوا جدودكم، سقسوا والديكم، نهار ربحنا الالمان العالم كاع عارفينا، عمالهم الواقرة تما عرفونا les Algériens، تما عرفوا بلومي ماجر وعرفونا شكون حنايا. ولا بالي كاين رجال يحبوا البلاد، يحبوا البلاد.